صباح الخير، عالسلامة البنات، ان شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة وانتم تتفرجوا فيا. بديت لكم الفيديو من الصباح، قمت بكري عملت قهوتي في الكوجينة وحدي. ماذا بيا قهوتي ديما نشربها وحدي في الكوجينة قبل ما يفيقوا الصغار. عملت قهوة وخديت معاها كعبة كيك وبديت نبرمج في نهاري اش باش نعمل. الله غالب البنات، المونتاج راني مازلت مبتدئة، هاني مازلت نتعلم، هاني نشوف في الجوجل في اليوتيوب. بالله اقبلوه الفيديو كيف ما هو. لهنا عندي شوي معون غسلتهم، نظفت الكوجينة، لافابو، نظفت كملت المعون والكوجينة. عندي هذوما حكوك تغبروا شوي، غسلتهم وهاكم زينت بيهم. اعطوني رايكم باهي ال coin هذا ولا لا. أنا الحق يعجبني برشا. مسحت العجينة لهنا ونظفت ال coin هذا فيه حاطة فيه الربوات. لهنا جاب لي راجلي دلاع قصيته وحطيتها في الفريجيدير ومن بعد نسيتها بالطبيعة. لهنا نظمت الحكوك متاع الفواحات ورتبتهم في بلاصتهم، رجعتهم لبلاصتهم. جا وقت تركيب الفطور باش نعمل مقارونة باللحم. هذوما les ingrédients: هرست الثوم، فلفل اكحل وهروس، وريقة رند. نبدا ديما الحق نقلي الفلفل قبل في الزيت في الطنجرة اللي باش نطيب فيها، يسيب نكهته. روز، كسكسي، مقارونة، ديما نعمل هك. حطيت الطماطم ولو انها ماهيش حاجة، اما مازالت مقطوعة طماطم، هاني ديبانيت باللي عندي. لهنا حطيت quantité متاع ثوم مرحي. الحق ديما في العلوش، الماكلة اللي تطيب بالعلوش نقص في ال quantité متاع الثوم. حطيت طرف اللحم والفلفل الاكحل. وكملت فوحت. لهنا نحط في ورقة رند. هروس، فلفل احمر، فلفل اكحل، رند، ثوم، زيت. هذا حطيت شوية كليل مرحي نسيت حطيته في الاخر. لهنا الصوص طابت، قرت زيتها باش نخلط المقارونة ونحط لهم يفطروا. نحنا في الدار ما نستعملو كان هذه البلومة القصيرة والا الفل نمرو 3. الحق سباجيتي كرهناه. حطيت الفطور لهنا. او لازم جازوزة للصغار، ملي سخنت الدنيا ولو ديما يحبوا حاجة يبردوا بها، jus ولا جازوز. دلع كما قلت لكم قصيتها وحطيتها في الفريجيدير ونسيت، تعشينا بها في الليل. بعد ما كملت طيبت الفطور وفطروا الصغار وكملت عملت شوي بخور مش تنحى ريحة الماكلة من الدار ومن الكوجينة. بخرت. وفي العشية خرجت أنا وولدي، عندي شوية قضيات. دخلت ال magasin هذه متاع الماعون. الحق ديما تجيب في des articles طيارة مرفقين، الحق مش كيما تعمل commande بالفيسبوك في الباجيت يبيعوا فيهم غاليين برشا. لهنا تجيبوا les articles متاع الفيسبوك كل يجيبوهم. الحق تصور بالسرقة لهنا الله غالب أول مرة. وهذوما مشترياتي. عزيزة جابت الروز، خذيت باكو روز وحكت الشوكولاتة لابد منها من عزيزة. وهذا الطبق ب3000 فرنك يظهر لي في ال magasin متاع الماعون. والسكينة خاطر السكاكين متاعي الكل تكسروا في العيد، قعدوا لي كان الكبار. وليت خذيت هذه الحق باهية، ماركتها باهية. هكا هو. وخذيت الفلفل. العشية خرجنا نعملو في دورة في بلاصة عنا حي دير، هذاك ستي خذيناه. والأولاد خذينا لهم هيك لحية جدي وقطانيا. وهذا الجلاس خذيته وشتيته الحق، وعملنا دورة تفرهدنا شوي مع حس الصغار. الحق لا تفرهيد لا شيء. وهذا بقية الفيديو البنات، ان شاء الله ينال اعجابكم، ان شاء الله تشوفوه، ان شاء الله ينال استحسانكم. خليت لكم شوية تصاور هكا من بلادنا. إن شاء الله يا ربي معرفة خير، وإن شاء الله نكمل فيه الطريق، وسامحوني على المونتاج.